الاستماع دابا، ياك؟ عرفتي دابا داير واحد المهم. اللعبه. سير. المهم فهمتك، داير شي لعبه زعما حنا داويين، ياك؟ المهم غندير واحد المخطوطه تتنقسم لجوج، كاين الجانب، وانت سير معايا، الجانب الروحي وكاين الجانب المادي. ماشي. دابا اللي تيركز على الجانب المادي تيخسر، واللي تيركز على الجانب الروحي كيخسر. طبيعي حتى هو تيخسر. يعني خصنا نديرو واحد l'équilibre ما بين الجانب المادي والروحي. دابا هو كل يعني بحال هو كيخلص، اللي كيبغي الجانب المادي كيخلص بداكشي الروحي. تيخلص يكون بحال الروح ديالو خاويه، تكون واحد الخواء، ما تيقدش يجلس مع راسو. نهار تيجلس مع راسو تيكتئب، ولا قدر توقع عليه شي حاجه ولا فهمتي، ولا يقدر حتى تيحقق جميع، يحقق الثروه ديالو ولا يحقق الزواج ولا يحقق اي حاجه طمح ليها، في الاخر ما تيبقاش يلقى المعنى ديال الحياه، ما تيبقاش يلقاه، فهمتي؟ تيفقد الشغف في الحياه ولا المعنى ديال الحياه. هادشي بطبيعه الحال الا وصل، ياك؟ متفقين؟ اما الا ما وصلش هذيك الحاجه اللي بغا، تيبقى في بحال قلتي في صراع ما بين راسو وما بين الحياه وما بين، فهمتي؟ كيفاش كيبقى والجانب وضح اكثر كيفاش كيبقى في صراع مع راسو مع الحياه. دابا الجانب المادي، انك الا باغي توصل شي حاجه، في حاله انك وصلتي ليها، بحال هذيك المعاناه تتاجلها حتى توصل لها، ملي توصل لهذيك الحاجه تتولي تتعاني من بعد، تولي عندك واحد الخواء، فهمتي؟ تولي عندك واحد الخواء اصاحبي، تكون خاوي روحيا، تقدر تولي تتعاني ديك الساعه، ما تقدر توصل شي حوايج بزاف، حيت الجانب الروحي عندك ماشي ما كاينش. عاوتاني حيت دابا هذاك الجانب دابا الجانب المادي ملي كتركز عليه خاصك تضحي بزاف ديال الحوايج، وديك القيم والاخلاق. الفكره مهمه المعلم، راه ملي تضحي بالجانب الاخلاقي ونركز على كلمه اخرى الروحي، راه من المعلم، حيت الا ركزتي على الجانب المادي بحال قلتي تتولي براغماتي، ياك؟ تولي براغماتي، تقدر تبيع الحب ديالك في الحياه، تقدر تبيع شي وحده تتبغيك، تقدر تبيع الحب ديال والديك، فهمتي؟ حتى تضحي بكل شيء. حيتاش هو دابا اشنا هي ملي كتكون مثلا مادي، زعما مادي براغماتي بحت، كيكون المهم هو النتيجه، المهم انك توصل l'objectif ديالك. وبعض المرات القيم والاخلاق والمبادئ كيعطلوا عليك هاد العمليه، كيتقلوها وكيصعبوها عليك. يعني مثلا اشنو سهل مثلا انك تخدم مثلا شي خدمه مثلا في الدوله مثلا وتشد 3000 درهم في الشهر وتعيش بها، اولا تشد 3000 درهم في الشهر وتاخذ معها الرشوه والتدويره وكذا وتعيش حسن من لا عشتي غير ب 3000 درهم وبالقيم ديالك والاخلاق ديالك، يعني داكشي ما غيوكلكش. ولكن هي ما تشوفلك، ولكن راه تتخلص من ما تتقنعش مثلا بهذيك 3000 درهم ديالك اللي بلا رشوه، اللي داخلين فيها القيم والاخلاق وحفظ الذات وحفظ النفس وبزاف د الحوايج. من تتجاوز هاد الاخلاق هادو وهاد القيم وتتولي تشد الرشوه وكذا، يعني ديك الساعه تضرب الاخلاق وتضرب القيم وتضرب كل شيء. تنظن بلي في الاخر تتخلص. كتخلص روحيا. تقدر هذاك السبب اللي بغيتي على ودو الفلوس ما توصلش ليه، يعني ولا وصلتي ليه، ولا وصلتي نقول لك، ولا وصلتي ليه يقدر يكون هو السبب الخراب ديالك في الاخر. اييه يقدر يكون هذه الحاجه، يقدر يكون انسان، يقدر تكون طوموبيل، يقدر تكون اي حاجه، فهمتي؟ صح، يقدر تكون هي سبب الخراب ديال حياتك. دابا كيف دابا الاشكال، الحاجه الزوينه هو كيفاش تشرح هذه القضيه هذه. اجي بنا نشرحها راه خصنا عاوتاني هضره اخرى ثاني، فهمتي؟ فهمتينا؟ الا انت راه تفهمني راه حيت دابا راه حيت دابا الصاد هاد الشيء كيبغي واحد التفكير يكون كيفو، يعني كيمشي بعد السطحيه، يعني كتفوت السطحيه، كتفوت هذاك السطح، داكشي اللي كيبان لك في الاول. باش نقدروا نفسروا هذيك اللعيبة اللي قلت لك ياك، باش نشوف، باش نقدروا نفهموا هذه القضية ديال انه الا بغيتي حاجة خصك تضحي بحاجة، فهمتي؟ الا بغيتي الجانب المادي خصك تضحي بالجانب الروحي، الا بغيتي الروحي خصك تضحي بالمادي. هذه الا بغيتي تشوفها من برا ما غاديش تقدر تفهمها، لانه انت بحال قلتي الجسم ديالك البيولوجي ديالك مبرمجه باش انها تشوف الامل في المادة. شوف بلاتي نبدا واحد اللعيبة بين قوسين، راه الا بغيتي شي حاجة خصك تضحي بشي حاجة، ولكن ما تضحيش بحال داكشي الاخلاق والقيم والمعايير اللي غادي بها المجتمع وكذا. راه الا ضحيتي بهادي راه مشكلة. نقدر نضحي انا مثلا، نقدر نضحي بالوقت ديالي باش نوصل شي حاجة، هي شي حاجة نضحي بشي حاجة مادية باش نوصل شي حاجة مادية اخرى، فهمتي؟ ولكن ما نضحيش بشي حاجة روحية. الحاجة الروحية المعلم راه ما خصناش نضحيو بها، حيت غادي نخلصوا في الاخر. هي هو انت فين كنتي غادي بهاد ال conversation؟ كيفاش فين كنتي؟ راك انت كنتي قلتي هاد القضية باش توصل لشي حاجة اخرى، باش تدوي على شي حاجة اخرى. قلتي اولا نبداو بانه كاينين يعني جانب الروحي. كاين جانب مادي وروحي، ما عرفتش انا. انت خلي السيرورات خلي دابا ال conversation ديالنا انا وإلياس عرفتي كيف بيكونوا على شكل سيروره المعلم، ما عندهاش بداية وما عندهاش نهاية، وعندها عشوائية منتظمة، فهمتي؟ هاد المفاهيم زوينين، عشوائية منتظمة وسيروره غادية شي من حاجة تلحق الحاجة، فهمتي؟ بحال الحياة غادي ما عرفتش فين تقدر تجيك هنا، تقدر تجيك هنا، وغادي تجيك حاجة زوينة حاجة خايبة وغادي. حنا هما تنمثلوا الحياة في هاد ال conversation. عجبك الحالة؟ Oui يا صاحبي من اللوحو. هادي اول conversation بلا لوحة في اليوتيوب. زعما ان شاء الله يعني على خرا واحد ال message. لا ما تقولش خرا صاحبي، خصنا نكون المعلم حنا شوية اخلاقيين. على هاد ال mission صاحبي كندوز فيها فشلت فيها الله يعني. واش مقصر وداوي معايا؟ مقصر. ولكن الجانب الروحي ترى ولكن في شنو قلتها في الاول؟ شنو هي؟ قلتها مستيلي هذا، ولكن في الاول هادشي ما عنديش. كنتي قلت قلت لك الجانب الروحي حتى هو ما خصش تاخذ l'extrême بزاف حتى هو، فهمتي؟ علاش؟ عرفت حين تقدر تغلط، غتولي تغلط في الاخر. دابا راه انا في نظري يقدر هذاك الشيء يخليك بعض المرات بحال كتنفصل عن الواقع. تنفصل ولا انفصلت عن الواقع راه مشكل عاود، وراه مشكل عاوتاني. راه مشكل. وراه اصلا راه الغلو هذا كيتسمى الغلو. حتى في الدين ديما يكون التوازن. دابا ان شاء الله هاد la chaîne ديالنا غادي نوصلوا باش نفهموا شي حوايج اللي ما مفهومينش، فهمتي؟ ان شاء الله. فهمتي بحال قلتي المشاكل كيفاش تيجي وكيفاش تيمشي وكيفاش خصنا نتصرفوا معاهم، وكيفاش شي احداث حنا ما مسؤولينش عليهم، شي احداث حنا اللي مسؤولين عليهم ما تنخلصوهم، بزاف د الحوايج. نقدر نعاونوا بزاف د الناس بطبيعة الحال، فهمتي؟ وقدر انا وياك نوصلوا لبزاف د الحوايج. طبيعة الحال راه جوج ادمغه ملاقين بالسلوك. الله يرحم الوالدين. وحنا دابا راه ما مجموعين الا والقدر جمعنا. سيرورة الحياة جمعتنا باش سيرورة القدر. حنا غاديين مع سيرورة القدر، واخا تنغلطوا ولكن ماشي مشكل. حنا غادي نساعدوا عباد الله يداووا. كاين شي واحد عنده اضافات يضيفهم في commentaire. بطبيعة الحال. وباقي نزيدوا صحابنا تا هما. علاش الجانب سميتو الروحي ما خصكش توصل فيه في الغلو؟ خصك باش تغادي. عرفتي الكلمة اللي وصلتني اللي طاحت لي دابا في الذهن ديالي ولا اسقطت في ذهني ولا ما عرفت كيف تقولوا لها. تلقى في، ما عرفت كيف كنا قريناها في الفلسفه، تلقى في النفس. يلقى في النفس. حتى تكون الحدس قال لك الحدس يلقى في النفس. حتى تكون جالسة تطيح عليك بق، بتوقع شي حاجه، فلان راه داني 100 درهم، فهمتي؟ هذوك بحال قلتي هذيك العملية الحسابيه، لا العملية حسابيه ولكن هي في العقل ديالك. بحال مثلا شي واحد شفر لك التليفون، توصل للدار حتى تقول التليفون، خونا كضربني في كتفو طق، عاد فهمتي؟ كضرب لك الطن في الدماغ. دابا شنو هي ملي قلنا الجانب الروحي، شنو هي الحاجة اللي قلت لك علاش الغلو ما مزيانش؟ الفكرة اللي طاحت ليا انه الا فتي الجانب الروحي الغلو ديالو تتولي تتوهم. بصح. تتولي تتوهم بزاف الحوايج، فهمتي؟ تدخل l'extrême ديك الساعة، l'extrême خطر، l'extrême خطر، حنا ما نقدوش عليه. عاوتاني كتولي تحس براسك بحال قادر تفهم شي حوايج هما في الحقيقة مستحيل انك تفهمو وماشي بلاصتك باش تفهمو. وانت غير مهيئ باش تفهمهم. بحال ChatGPT هذاك la version القديمة توصل مع واحد limite تيقول لك انا ما نقدش، ولكن انت كانسان تتقول تنقد، انت تتقول تنقد وتتبقى غادي في الغلط. هذا هو المشكل. ودابا راه هذا كيولي كبر بلا ما تحس. هذه هي الفكرة اللي طاحت لي في دماغي دابا، انه تتوصل هذيك ديال الغرور، تتوصل للغرور بيتي شي حتى ابي تتوصل ليه، تتكون هربان منه في الاخر تطيح فيه. هذا هو الاشكال. راه مشكل. وهذه راه هذه conversation اخرى ديال الحاجة اللي كتهرب منها كطيح فيها، هذه بعدا. هذه بوحدها حتى هي، ولكن يقدر تكون تتهرب انت من هذه الحاجة وفي الاخر تطيح فيها. داكشي باش مزيان في راسك، مزيان يكون حداك، مزيان الناس يكونوا معاك، فهمتي؟ مزيان هذوك ال conversations مع الناس ديما تيفيقوك على شي حوايج، فهمتي؟ ديما تيفيق. اما ملي تتنعزل مع راسك راه مشكلة. راه مع طرف راسك راه كاين شي احاديث كي يعني كينوه من المسالة ديال العزلة، حيت راه خايبة بزاف. عاوتاني هي فترة خصك دوز، هي فترة مثلا تكون كتقرا فيها ولا كتبحث في شي حاجة، هي فترة طبيعة الحال، ماشي يعني دير lifestyle. بين قوسين قول لي هادشي مضر ما والو، بحال هكا بلا اضافات بلا تقطاع بلا والو. لا انا على في بالي نديرو لقطة، يعني هاد اللقطة نقطع شي لقطات ونلوحهم يعني ككليبات وفي اليوتيوب لوحو هادشي كامل عادي. صافي المهم خصك تعلم مونتاج اصاحبي، راه خصك حتى اللي دير هادشي. المهم ماشي مشكل، حنا نبداو دابا كبداية. المهم كمل. حيت انا راه ما عنديش فهمت، راه ما عنديش راه عرفت اصلا déjà عندي شي ناس، ماشي مشكل. المهم كمل ال conversation ديالك. اش كنت كنقول؟ قلتي لي العزلة ما مزياناش، خصها تكون مؤقتة. هي هذه كما قلتي ديال انه كتخليك. حنا كنا قرينا على واحد ال plan اخر تا هو، انا كيبان لي تا هو بحال العزلة تقريبا، واخا هو معاك بنادم ولكن راه نفس الحاجة. هي انك كدير واحد اللعيبة كتسمى echo chamber، بحال عندك واحد المعارف اللي هما كيكرروا نفس الافكار ديالك، ما كيخالفوكش، نتوما like-minded، عندكم نفس العقلية. هادي ما مزياناش حتى هي، لانه ما كيكونش فيها النقد وما كتوعاش بداكشي اللي ما واعيش بيه، فهمتي؟ معاك كمل. خاصك يعني خاصك الصاد ديما تخلي بنادم معاك اللي هو قادر انه ينتقدك وتسمع النقد ديالو، واخا يضرك واخا ما يعجبكش. النقد البناء ولا الهدام. ودابا انت علاش غتكون مصادق شي واحد اللي هو كيهدمك؟ يعني هذا اصلا طبيعي. يعني هذا خطا، يعني هذا خطا ديالنا اصلا حنايا، اننا بقينا نصادقوا هذاك الشخص. ولا كنتي كتصادق بزاف الناس اللي هما كي عندهم نقد هدام، اصلا هذاك ماشي نقد. ولا هذاك بحال هذاك حسد بحال ولا شي حاجه. ولا كنت كتعاسر معاهم فراك عندك شي مشكل. انت ربما كتقلب على اللي ينتقدك نيت، كتقلب على لا كتقلب على اللي يفشلك، لانه انت كتشوف راسك بلي هذاك الشيء هو اللي كتستاهل. انت ما تستاهلش الناس مزيان. هي هاد الشيء اللي كتجيك مورا، يعني نهار تتلاقى مع شي واحد اللي شي يعني نهار تتلاقى مع شي واحد يحفزك تقول له تفل عليا. اي ما كتستوعب. ولا هذا راه تقول عقلك ما تيستوعبش، تقول هذا واقيلا هذا بغى شي حاجه، واقيلا بحال في شي عالم اخر، شي dimension ما كاينش. هما اللي قلنا هذيك نتاع هذيك المره ان شي وحدين ما تيقبلوش اللي تيبغيوهم، تيقبلوا اللي تيأذيهم، حيت هما داك الشيء عاوتاني هضره اخرى يعني تغلغ من الصغر هذاك الشيء. فهمتي هاد القضيه كيفاش؟ تيقول لك بلي هادوك تيقول لك بلي الحب هذاك الابوي ولا سميتو، عرفتي شنو كيفاش عرفوه؟ عرفوه في الطفوله ديالهم ان باهم مثلا تيضرب ويغوت عليهم، هذاك هو الحب. عرفوا الحب، ربطوا الحب بالعنف، بالعصا ولا بالعنف ولا بالغوات. يعني متى تكبر البنت ولا الولد ولا اللي كان، الحب في اللاوعي ديالو ولا في الجهاز العصبي ديالو مرتبط بالحوايج الخايبين. يعني نهار تيجي شي واحد تيقدم لك الحب الحقيقي تترفضو، حيت انت المفهوم اللي تكون عندك في الصغر الحب مرتبط بشي حاجه خايبه، خصو يكون عنيف معايا ويغوت عليا داك، فهمتي؟ هادشي تيوقع هادشي بلا اللاوعي ديالك بواحد السرعه هائله، بالسيولات العصبيه وكذا والحماق البلجي، فهمتي؟ ما تقدرش تستوعب هادشي هذا في شكل كيكون مدفون وطلحه مدفون اصاحبي. وهادو الناس هما خصهم يتعالجوا بحال هاد الناس اصاحبي، وحق الله اصاحبي راه مشكل اصاحبي، حق الله. راه عرفتي مؤخرا بحال يعني استنتجت واحد القضيه، هاد القضيه دي كيفاش الدماغ كيتبرمج. انه الدماغ داير بحال المكانه. داير بحال المكانه، يعني كتعرف دابا بحال المكانه مثلا كدوز مثلا ثانيه هذاك الشوكه د المكانه وما عرفتش كتسمى، كتهبط كدور على اليمين مثلا. كل ثانيه كدوز كدير طق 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 طبيعي طق. انت دماغك مني مثلا وحده كتكون صغيره وكتسمع انه فيما كتاكل العصا، هي فيما كتاكل العصا باها وما كيقولوا لها هادشي كنديروا على مصلحتك. ماشي ما تربطش كلشي، ماشي بالعصا ضروري، يقدر يكون غير الغوات، توبيخ، تنقيس من الطفل، فهمتي؟ المهم ماشي ضروري هادشي اللي كاين في المجتمع المغربي، فهمتي؟ المهم التنقيس، السبان، فهمتي؟ ماشي العنف زعما ضروري يكون كتيقولوا جسدي، ماشي جسدي، يقدر يكون غير نفسي، فهمتي؟ التعنيف بالفم، فهمتي؟ الفضجيان، يتنقص من الطفل وهو صغير كذا، فهمتي؟ غير بغيت زعما حيت نبغي نقول واحد l'expérience اللي اغلب الناس يقدروا قول. دابا فاش يعني كل ما كتاكل العصا كتسمع كلمه هادشي لمصلحتك، هذا هي تعبير مجازي. المهم كمل. اي اش كيوقع بحال المكانه كتولي فيما كتاكل العصا كتفكر في دماغها لمصلحتك، فكتربطوا هاد جوج مفاهيم. دايره بحال ديك التجربه ديال بافلوف، عرفتي؟ ديال الكلب تيسمع الجرس، عرفتي؟ لا ما عرفتش. كان تيديروا ليه واحد الجرس حتى ربطوا ليه الجرس بالماكله، ولا هي تضرب الجرس تيلهت الكلب. يجيبوا ليه عرفت. حيدوا ليه الماكله، من حيدوا ليه الماكله ولا تيضرب الجرس ريوغو تيسيرو صافي، ولا مرتبط بالجرس. هادي تجربه داروها على الكلاب، وفهمتي؟ وكاينه فهمتي، كاينه في حتى الانسان، فهمتي؟ يعني تجرب على الحيوان تلقى راه نيت في يعني هي ديك القضيه اللي قلتي انه وقت ما تعرضت لهذاك العنف لفظيا ولا شفويا ولا كما كان مرتبط بالحب، فهمتي؟ كيولي بحال ما كان بحال ما كان طق تيبغيك هذا السيد هذا، فهمتي؟ بحال هذيك اللي تكون دوك المهم هذوك علاقات شاده بلا ما ندوي عليهم. المهم ديال شي وحده مثلا تاكل العصا عزيز عليها اللي يضربوها، فهمتي؟ مرتبط الحب ديالها بالعصا، حيت هي واقيلا كانت باها تضربها ملي كان صغير، فهمتي؟ خطير. خطيره. هادشي راه خطير اصاحبي، سبحان الله العظيم. ولكن السؤال المطروح هو هادشي واش تيبقى ولا تيحيد مع مرور الوقت ولا؟ دابا راه وقيلا عرفتي فين نجيك واحد العقيدة زوينه، قال لك باللي النفس باش تحرر، بحال مثلا اللي عنده هذا المشكل هذا، اللي عنده بحال مثلا المشكل، قال لك شنو هو الهدف ديالك تيولي في الحياه؟ هو انك تتجاوز هذيك العيبه. بحال قلتي حنا بعيدا عن التين، بعيدا عن الجانب التيني، ندوي دابا بجانب ميتافيزيقي. تيقول لك نقدر ندوي بالطبيعه، ندوي باي حاجه، حيت دابا انا ما تندويش بالتين، ياك؟ تيقول لك باللي الحياة تدير لك عراقيل ومشاكل باش تجاوزهم، باش تجاوز انت هذاك المشكل اللي عندك في الصغر. بحال قلت الروح ديالك خصها تحرر. عرفتي فهمتيني ولا ما فهمتينيش؟ ياك؟ عاودة. بحال تتولي الروح ديالك باش تحرر تتخلق بحال قلتي الكون تيهيئ لك واحد الظروف ديال المشاكل وكذا والصعاب باش انت تعالج من هذيك الحاجة اللي فيك في الصغر. مثلا بحال مثلا شي وحده مثلا بحال مثلا شي وحده نيت في هذا المشكل هذا، انها الحب مرتبط بالعنف، تيبقى الحياة تهرسها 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 حتى توصل لها هذيك النقطة فين تتحرر، فين تولي تعرف باللي الحب ماشي هو هذاك الشيء، الحب حاجة اخرى. حيت لما تسخات، يعني ما سخاتش الحياة ما غاديش تفهم هذا ال concept، ما غاديش تفهمها. تولي هذيك بحال قلتي هذيك هي ال mission ديالها في الحياه، انها فهمتي فهمت. تجاوز. وكل واحد وال mission ديالو في الحياه، كل واحد المشكل ديالو، العطب ديالو اللي عطاتو ليه الحياه، وتيبقى ال mission ديالو في الحياة انه يتجاوز هذاك الشيء. راه هادي فكرة زوينة صراحه. هادشي اللي بان لي انا، ما عرفت. حيتاش يعني انا شحال من حاجة يعني كنوعى بها بسبب المشاكل. وبهذا الشيء بيجرنا لواحد السؤال اخر، هو واش حيت كاين اللي ما تقدرش يوصل لهاديك الحاجة وكاين اللي توصل لها. هنا بنلقاو اشكال ما غادي نفهموش كيفاش ال plan، يعني خصني ندققو مزيان باش نقدروا نفهمو واش الحياة تعطيك هذوك التهريسات بزاف باش تفهم، ولا ما فهمتيش تبقى تهرسك تهرسك، ولا المهم هذا عاوتاني موضوع اخر هذا. الو تنسمعك تنسمعك، حاول في الاستماع. دابا فاش كتوعى بالمشكل اشنو كدير؟ غير كافي، هادشي راه غير كافي. فراسك توعى بالمشكل ماشي فراسك توعى بالمشكل. واحد هذيك القضية اللي عاودت لي شحال هذيك، قلتي لي بحال يعني بحال كتوعى بها كتبرر راسها، بحال كتبرر راسها. وقيله هذيك كنت شفت انا واحد الدكتورة في علم النفس، وهي باحثه في هادشي ديال الصدمة النفسية. اشنو اكتشفات؟ دابا هي ميكسات بزاف ديال الطرق ديال العلاج وخرجت واحد ال méthode ديال العلاج، وهي كتبيعها، هي يعني كدير عليها كورسات، ولكن اش قالت بلي الانسان كيف ما عنده واحد يعني ال système ديال المناعة اللي يعني كيقاوم الفيروسات والاوبئه وداك الشيء حتى العقل بوحدو. وكيفاش انه فاش كتجرح كيلتئم الجرحه بوحدو، كتخليه كيلتئم بوحدو، نفس ال plan مع الدماغ. غير هو علاش مثلا فاش كتجرح، علاش لا نقولوا هذا مثال واعر، علاش مثلا فاش كتهرس، كدير القبص تشافى. لا انت راه غتشافى، يعني راه غادي هذاك هذاك البلاصة اللي تهرستي فيها غينوض فيها العظم. بحال خصك تصبر، خصك تبقى يجيك مفيكسيه، خاصها تجي مفيكسيه، حيت الا خليتها بوحدها هي راه غينوض العظم، ولكن غينوض عوج. خصك تقاد هو الاول، خصك تقاد، هي راه غادي تبرا وتصبر عليها، وهي قالت واحد الحاجة اخرى، هي قالت باللي بعض المرات بنادم ما كيبراش حيتاش ما هيئش للدماغ التربة المناسبة اللي غادي يبرا بها. بحال عندك شي صحراء وغرستي فيها الشجر. الا ما خصك كانش هذيك تخلي التربه، التربة فهمتي خصبة عاد باش تزرع فيها. واو واو واو، فراسك هذا راه عرفتي مثال، عرفتي راه الا كان تتصنتوا فينا الناس الكبار حشومه نقول هذه الكلمه، ولكن هذا مثال مقود، هذا مثال مقود. ولكن اغلبية الطلبة ديالنا تتفرجوا فينا غيكون غير دراري اللي يجي. صافي. فراسك هاد اللعبة هادي راه هادي هي بغيت نمشي واقيلا ياك. لا، بغيت دابا واحد l'animation بغيت نتفرج فيها ونرجع. سير سير. شي 3 دقائق. سير يلا سير، بغيت تقطع. لا، نبقى. Thanks, Nico. You're a damn good man. I wasn't just driving you two. The money was in the car as well. Remember that. We won't forget it, Nico. Here's your cut. I tell Jerry you did good. He might give you a call or something. صاد ترنيري ترى عطانا 250 الف دولار. What the hell؟ الو، كتسمعني ياك انس؟ انس، active ال mic اصح. هو انس. شحال عندي ديال الفلوس؟ There is purpose in your pain. I thought I told you to lay low. To keep your head down. Hey, sometimes I just can't help myself. This is. I can't believe this. Don't try to be a tough guy. انس. Fight is not me. والعلاوي جيتي؟ راه جيت. اه مش الكاس. دوزت واحد ال mission اسطوريه. فاش؟ عرفتي فاش GTA 4. اللعبة هادي. GTA الرابعة قبل ما GTA 5. واش داوي معايا ومقصر؟ اه. ديرون زين هاد اللعيبة، خصنا نبدا نديرو حتى حنايا. تسنى تسنى. Jerry, how's it going? اه شوف شوف. اه شوف. دابا تسد القهوة، دابا مشى للبطا. والله ما واش سجلتي صيفطنا داك التسجيل، نشوفو كيجي. انت تدوز واتساب دابا، دوز ندوي معاك في واتساب دابا صافي، حيت صافي. تسجيل. غتمشي؟ اه دوز ندوي معاك في واتساب عادي دابا باش ندويو كاصدقاء دابا. بارك علينا هادشي. بارك عندنا هاد شويه، لكن بداية صاحبي. حنا القهوة بس انت صاحبي.